أهلا بكم مستمعينا في كل مكان. معاكم دعاء حسين في حلقة جديدة من برنامجكم افتكرت على راديو عامر. زي ما عدنا كل يوم 3 الساعة 5. في البداية بحب أشكر كل اللي بعتوا لي رسائل وشاركوا معانا ذكرياتهم، ولسه مستنية مشاركتكم معانا. قولوا لنا افتكرتوا إيه عايزين تشاركونا فيه. تعالوا نطلع فاصل سريع ونرجع نستقبل أول رسالة معانا النهاردة في برنامجكم افتكرت. أيوة فيكم مننا نفس روحنا ودمنا، قلبنا بيرتاح هوام للي فعلا زينا. الكلام نفس الكلام حتى نفس الاهتمام، عشرة مش ممكن تهون يوم من الأيام. حتى لوننا وشكلنا يعني أنا شبهك تمام، وبتجمعنا حاجات حلوة أكيد. يلا نمد الإيد من غير كلام، أجمل الأوقات بتيجي عالبال، يبقى الحمل جبال ننساه أوام أنت وأنا. ناس بترتاح لك ساعات، ياخدوا قلبك من سكات، يخطفوك من غير كلام. أصل فيك منهم حاجات وفي حياتك معدودين، اللي بكرة مكملين. ده انتوا وقت الاختلاف بنلاقيكم متفقين. حتى لوننا وشكلنا يعني أنا شبهك تمام، وبتجمعنا حاجات حلوة أكيد. يلا نمد الإيد من غير كلام، أجمل الأوقات بتيجي عالبال، يبقى الحمل جبال ننساه أوام أنت وأنا. مهما قابلنا صعب نحس بفرحة غير وياكو، كل دقيقة حلوة بيكو بتجمعنا. ايه في الدنيا يساوي لحظة معاكو؟ طول ما انتم جنبنا ايه هيهمنا؟ كان نفسنا من زمان فعلا نفرح من قلبنا. لو تبعدنا السنين خليكوا قريبين، ده احنا ما صدقنا لقينا اخيرا ناس تشبه لنا فيهم مننا. برحب بكم مرة تانية مستمعينا، ولسه في بداية حلقتنا ومستنية رسائلكم على صفحتنا على الفيسبوك افتكرت راديو عامر. ومعايا أول رسالة النهاردة من منى بتقول: أنا افتكرت زمان أيام ما كنت في إعدادي، كانت أول فترة ليا أطلع من البيت وإني أعتمد على نفسي، وكنت خايفة من الناس وما كنتش متعودة إني أتعامل مع أي حد غير أهلي. كنت انطوائية جدا، بس الحمد لله ربنا بعتلي أحسن صحاب، نسمة وميمة جولييت. كانوا أول صحاب ليا وما زالوا أحسن صحاب. بعد ما اتعرفت عليهم بقيت البنت الاجتماعية اللي بتضحك في وش أي حد وبتتعرف وبتتكلم مع الناس. أي نعم مش بقيت منفتحة قوي، بس كنت راضية عن نفسي وبقيت أشارك أسراري معاهم، وكنا بنشارك بعض في كل حاجة حتى اللبس. بس بعد كده دخلنا ثانوي وخدتنا دوامة الثانوية العامة وبعدها الكلية، وبعدنا عن بعض واتغيرنا شوية وبقى لينا أصحاب تانيين، بس لسه بقول هم دول أعز
نفسي نرجع زي الأول وأحسن نحس ببعض. وبعد رسالة منى جات لي رسالة من صاحبتها نسمة بتقول لها إحنا هنفضل أعز أصحاب وإحنا ما تفرقناش ولا حاجة ولسه موجودين، وموجود بينا أهم حاجة نقدر نقدر بعض. والله يا جماعة مفيش أحلى من محبة الأصحاب الحقيقية، وربنا يبعد عنكم أي حاجة وحشة يا منى، انتي ونسمة وجوليت، وما يفرقوش أبدا. رسالة تانية من خالد بيقول افتكرت أصحابي في الجامعة والأوقات الحلوة اللي مرت علينا وبقول لهم مش ممكن هنساكم. في كمان معانا من افتكرت أول سنة دخلت فيها الكلية وكنت حاسة بالخوف وما كنتش عايزة أروح أحضر لأني ما كنتش أعرف حد، ما كانش ليا صحاب. دلوقتي بقى ليا صحاب كتير ومش بيعدي يوم من غير ما أشوفهم. مجدي بيقول افتكرت أول يوم اشتريت فيه عربيتي وقد إيه كنت مبسوط ومش مصدق نفسي. دلوقتي تعالوا نسمع أغنية ونرجع بسرعة نكمل باقي رسائلكم. دلي وانا معاه من قلبي بغني وانا معاه، ده حبيبي اللي انا بتمناه واحلم بلقاه.
ورجعنا تاني ولسه معانا رسائل كتير، ولسه كمان مستنيين رسائلكم على صفحتنا على الفيسبوك افتكرت داش راديو عامر. معانا رسالة من شادي بيقول افتكرت أول مرة اتعلمت فيها لعبة الكاراتيه، ولما كنت برجع البيت كنت بنزل ضرب في كل اخواتي، كنت بجرب فيهم. يعني يا شادي دمرت كل اخواتك. رسالة تانية من نرمين بتقول افتكرت أول مرة ولدت فيها بنتي وقد إيه كنت مبسوطة قوي، ربنا يخليها لك يا نرمين. افتكرت أول مرة حققت فيها حلمي ودخلت الكلية اللي نفسي فيها. دي رسالة من هبة. والله يا جماعة أنا كمان افتكرت معاكم النهاردة وأنا بحضر الحلقة أول مسابقة فنية اشتركت فيها بحاجات بسيطة جدا من الخشب والقش، وعمري ما تخيلت إني ممكن أفوز، بس فوجئت إني فزت بالمركز الأول على مستوى المحافظة، ووقتها الجايزة كانت شهادة استثمار ب15 جنيه. بس بجد وقتها حسيت قد إيه أنا مبسوطة جدا، ومن كتر الانبساط بقيت بنط من على الأرض وارفع إيدي لفوق عشان أحس إني بلمس السما بإيدي. ومن وقتها كل ما أحقق شيء وانجح فيه أنط كده علشان أحس إني لمسة السما بإيدي. خلصت فقرة رسائلكم وجي دلوقتي معادكم مع الجزء الأخير من حلقتنا افتكرت، بس هنسمع أصالة شخصية عنيدة ونرجع نستقبل آخر فقرة في حلقتنا. أخلي اللي أنا بتمناه يبقى حقيقة، وأنا لازم أكون واثقة في إحساسي في كل دقيقة، وهيجي اليوم وهحقق حلمي بأي طريقة. أنا ليه الفرحة قريبة مني وبرضه بعيدة، يا غلبت الخوف جوايا يا إما طلعت بعيدة، وهاخدها تحدي لنفسي أصل أنا شخصية عنيدة. هنسى وابدأ تاني، مش هكون في مكاني، ناوية أكون قدام، لازم أبقى مرة جاية
نفتكر من خلالها كلمات لناس عظماء وكلامهم لسه عايش معانا وبيأثر فينا. معايا النهاردة من كلمات الكاتب عباس العقاد: لا تحصر أحلامك في هدف واحد، ولا تحصر آمالك في شخص واحد، ولا تحصر أفكارك في موضوع واحد، وليكن أول أحلامك وآمالك وأفكارك هي ربنا. كمان من كلماته: كن شريفاً أميناً، لا لأن الناس يستحقون الشرف والأمانة، بل لأنك لا تستحق الضيعة والخيانة. لا يكفي أن تكون في النور لترى، بل ينبغي أن يكون في النور ما تراه. لا شيء في الدنيا غير الحب يستطيع أن ينقل إلى الدنيا ناراً صغيرة وجنة صغيرة بقدر ما يكفي عذاب نفس واحدة أو نعيمها، وهذه الحالة فوق البشرية. دي من كلمات دكتور مصطفى الرفاعي. اكتب أفكارك الحالية على الورق، فالأفكار التي تأتيك بشكل عرضي هي عادة ما تكون أنبغها. فرانسيس بيكون. حفظ المسافة بين العلاقات الإنسانية مثل حفظ المسافة بين العربات أثناء السير، فهي الوقاية الضرورية من المصادمات المهلكة. ده كلام دكتور مصطفى محمود. في كل إنسان تعرفه إنسان آخر لا تعرفه. كلمات دكتور مصطفى الرفاعي. من كلمات دكتور إبراهيم الفقي: عيش كل لحظة كأنها آخر لحظة في حياتك. عيش بالأمل والحب والتفاؤل. وصلنا بكده لنهاية حلقتنا النهاردة. مستنية رسائلكم على صفحتنا على الفيسبوك افتكرت راديو عامر. دايما بيكو عامر. إلى اللقاء. افتح بيبان قلبك وعرفني انا انسان زيك انت. افتح بيبان بكرة مفيش فرق بين حلم وحلمك انت. انا من زمان جنبك بعيش، معرفش ليه معرفتنيش. القرب بينا يفرق كتير، طول ما احنا فينا لبعض خير. نوصل حبال الود نقرب حتى هنعرف قيمة بعض. افتح بيبان قلبك وعرفني انا انسان زيك انت. افتح بيبان بكرة مفيش فرق بين حلمي وحلمك انت. يشوفه يبان عليه مكشر شكله يخوفك، وخوفك منه يكتفك وتبقى عايز تهرب بعيد. وبعد ما تعرفه بيطلع طيب وابن ناس، جدع وأصيل مليان حماس، تقول كسبت صاحب جديد. يا ليلي يا ليلي يا ليلي، نشوف الناس يا ناس ونحكم على اللي باين منهم، لكن ما بنشوفش اللي باين مننا للناس. ناس معاشرها عمرك بطوله، نسألها عنك يقولوا يوماتي قاعد في حاله ما نعرفوش. ناس ولا حد بيحس بيها، قالت بتيجي في عينيها، لكن اللي جواها دايما ما بنشوفوش. جاي لك اتكلم معاك، قولي بتفكر فيه، يمكن الحل يبقى عندي وانت بتدور عليه. تعالى نعرف عايزين ايه. افتح بيبان قلبك وعرفني انا انسان زيك انت. افتح بيبان بكرة مفيش فرق بين حلمي وحلمك انت. افتح بيبان قلبك وعرفني
انا انسان زيك انت، افتح بيبان بكرة مفيش فرق بين حلمي وحلمك انت. هنفضل محتاجين لبعض عشان نلقى الطريق، أكيد هنحس ما بينا شيء يقرب أي فراق وبعض. عمر زمان ما كان بيدخل بينا غريب عشان فلان دايما عارف فلان، عشرة وخلاص المبار. افتح بيبان قلبك وعرفني انا انسان زيك انت، افتح بيبان بكرة مفيش فرق بين حلمي وحلمك انت. افتح بيبان قلبك وعرفني انا انسان زيك انت، افتح بيبان بكرة مفيش فرق بين حلمي وحلمك انت. أحلامنا قدام عينينا والفرصة لسه في ايدينا، أنا مش لوحدي في الدنيا، كل اللي جاي جاي لينا مع بعض. افتح بيبان قلبك وعرفني انا انسان زيك انت، افتح بيبان بكرة مفيش فرق بين حلمي وحلمك انت. افتح بيبان قلبك وعرفني انا انسان زيك انت. كده كده أحلامنا قدام عينينا والفرصة لسه في ايدينا، أنا مش لوحدي في الدنيا، كل اللي جاي جاي لينا مع بعض. افتح بيبان قلبك وعرفني انا انسان زيك انت، افتح بيبان بكرة مفيش فرق بين حلمي وحلمك انت. افتح بيبان قلبك وعرفني انا انسان زيك انت، افتح بيبان بكرة مفيش فرق